السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ان شاء الله تكونوا لاباس. ما تنساوليش les likes البنات. شكرا على les commentaires اللي تخلوا لي، شكرا على المساندة تاعكم في القناة تاعي، شكرا على الناس اللي يخلوا لي القلوبه ويشكروني في كي نحط لكم les فيديوهات. بارك الله فيكم. شوفوا الفيديو حتى الاخر. جيت باش نهضر شوية على القصة هذه اللي صايرة في اليوتيوب تاع لبنى. الله يهدي من خلق، والله العظيم راني مشوكيه يا عباد الله، راني مشوكيه مشوكيه مشوكيه. كيفاش الناس ساكنين في بلاد يقول لك القوة والقانون ومخليين هاد الناس دايرين هاد الكارثة في اليوتيوب، دايرين كارثة. المراة مسكينه ما خلاو ما يسلتو فيها. ما على باليش الكلا هاد الشيء كاع ما يهضروا صح ولا كذب. Supposons que c'est vrai، pourquoi علاه هما اللي يهضروا في هاد الشيء؟ علاش هما اللي يهضروا في هاد الشيء؟ يا سبحان الله، سمحوا لي، انا راني مانيش مامنه عقلي، والله ماني مامنه. راني غير نسمع من الصباح وانا ندور في اليوتيوب: لبنى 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 انفصاليه، لبنى خائنة الوطن، لبنى لبنى. هاد البلاد تاعكم نتوما ماشي يشوفوا هاد الشيء كاع. نتوما المخزن تاعكم كيما تقولوا ماهوش يشوف هاد الشيء كاع، ماهوش يشوف هاد الكارثة راهي صايرة. اما لا كلش كاين في البلاد، ديروا كيما تحبوا نتوما، تحكموا على اللي بغيتو، تطلقوا على من بغيتو. à chaque fois تخرجوا بملف، درتو ملف تاع جمال، من الملف تاع جمال رحتوا لزين المحارم، من الملف تاع زين المحارم دوك راكم زدتو تخلقتو لكم حاجة اخرى على جال لبنى. حبيتو بزاف دخلوها للحبس، عييتو باش دخلوها في التجارة بالبشر ما قدرتوش، عييتو باش دخلوها على زين المحارم ما قدرتوش. كيما درتو ما وصلتوش الحاجة اللي بغيتوها. لا اله الا الله محمد رسول الله. والله راني مشوكيه يا سبحان الله العظيم. Imaginez الناس تقعد في ال live، تقعد قيس 5 سوايع 6 سوايع في ال live وهما ينبحوك الكلاب. Imaginez وحده هذيك زنوبه خفيف ظريف جبدت واحد القصة تاع واسمها لبنى، كانت تحكي القصص بكري، جبدتها ودارت بها في فيديو وتقول لهم اسمعوا اسمعوا واش كانت تقول، اسمعوا قتلت روح، اسمعوا واش دارت. عبالكم واش راهم دايرين؟ انا ما فهمتش لبنى. لبنى على ما تحكميش المقاطع، على ما تحكميش les commentaires راهم يحطوا عليك الناس، toutes les قنوات راهم يهضروا عليك هكا، على ما تحكميش مقاطع وتروحي تشتكي بهم. دير ضربي لهم قنواتهم، راهم يديروا تصويرتك partout، ضربي لهم قنواتهم. من اللي خايفة؟ ضربي لهم قنواتهم، عندك ال droit باش تضربي لهم قنواتهم. وحده تضل ساكنة في المحاكم، هذيك ما قال ودل، تضل ساكنة في المحاكم وتضل تجيب في الخبورات الكذوبه. هذيك طاكوسه ما نحكوش، هذيك اللي مشتاقة راجل، c'est pour ça جاهله، ما عندها ما لقاتش راجل. لو كان لقات راجل اللي يلعب بها ويعطيها شوية حنانه ما تحشحش على لبنى. ان شاء الله ربي يفضحكم كما فضحكم في الملفات واحد اخرين يا ربي. دوك لبنى على بالي شتها شات الدار وراهي لاهية في شغلاتها وراهي لاهية مع ال déménagement. J'espère تقوم بالواجب، j'espère تحكم المقاطع كاع تاع هذيك اللي تسكن في فرنسا، اللي تسكن في بلجيك aussi، راهم دايرين سينما. يباتوا لي كامل هما في المنصة، يباتوا لي كامل هما يكذبوا، اللي كامل هما يحلفوا، اللي كامل هما يجيبوا غير الكذوبات. دخلوا لها في الفيسبوك تاعها، déjà ما نقدرش ندخلوا في الفيسبوك برك هكايا، ما على بالش واش لصقوا واش داروا. الا انت يا اختي راكي بريئة خرجي روحي هضري على روحك، دافعي على روحك. شنو هاد الهوله؟ بصح انا واش هو خالعني؟ Est-ce que ما عندكمش مخزن نتوما في البلاد؟ ما عندكمش الدولة اللي تقوم بكم وتسكتكم؟ ما عندكمش دولة؟ اليوتيوب هذا راه سايب، ديروا فيه الناس واش يحبوا. ما عندكم ministre، ما عندكم président، ما عندكم je sais pas انايا وكيل الملك اللي يشوف هاد الحوايج ويبرد هاد الشيء كاع. يديك بزاف واش هو صاري. المراة حبيتو تقتلوها، وحده تحلف فيها تقولها ولا غنحكمك برا ولا غنضربك انت وبنتك، وحده تقول لهم راكم نتوما واش تكونوا باش تجوجيوها نتوما في اليوتيوب؟ نتوما واش تكونوا؟ الا راهي دايرة كان المخزن هو اللي يحكم عليها. في وقت المراة مسكينة شاده وفرحانه بها وسنا راجلها يخرج من الحبس وحبت مسكينه تفرح وهي توجد، نتوما خرجتم مجيشين، خرجتم مجيشين. نهار تباتوا لي كامل وانتم تجيبوا في الناس ما تعرفوهمش يهضروا وتعطوا اسماوات ماشي غريبة وتكذبوا باينة باللي كذبه، parce que هذيك اللي طلعت في المنصة تاع خديجة باينة باللي كيما هذيك اللي كانت تطلع مع الاول واش يسموها زنوبه ولا زينب ولا يسموها، وهذيك وفا مدريد ما نهضروش عليها. بلعي فمك انتيا، بلعي هذا وين جيتي اليوتيوب راكي دايرة العجب. انت جيتي تمدي حق الوطن، واش كنتو ديروا في الغربة؟ علاه ما حبطوش على بلادكم وتدافعوا على بلادكم في بلادكم في sur la place؟ Pourquoi vous êtes en Europe alors؟ Pourquoi vous restez en France؟ الاخرى متخبيه في فرنسا، الاخرى متخبيه في بلجيك، والاخرى متخبيه في l'Italie ولا l'Espagne je crois. بزاف كثرتو، ضغطتوا عليها بزاف مسكينه. اكش ما دارت هي عندها عين كاين المخزن كيما راكم تقولوا ولا المخزن دايرينو غير publicité و ça y est. Oh, c'est quoi ça? Mais vous venez d'où, vous? من خرجتوا؟ واش من البلاد خرجتوا منها؟ شياطين، فتنة كبيرة راكو دايرين. استنى، هاد العجب هذا وشن؟ ان شاء الله باذن الله تخرج من صوره منكم وتذبحوا كل الليل والنهار. كنتوا توجدوا في هاد ال dossier، وجدتوه، كنتوا توجدوا فيه هاد المقاطع و j'en suis sûre. دوك لو كان يديروا l'enquête يلقاوكم وجدتوا كلش، فهمتوا؟ Parce que شتو راجلها وخارج وشتوها فرحانة مسكينه وشتوها توجد وحبت تفرش الدار وحبت دير هكا، خرجت لكم من الجنب. عباد الله تعالى، ما خليتو عبد الوهاب، دوكا هذيك تسكن مع مرت العبد الوهاب، دوك يولوا ما يتفاهموش. ما خليتو الحاجة هذيك ما طاحت choquée parce que ما حبتش كي لبنى راح تسكنت مع مرت العبد الوهاب. ما خليتو تجيبوا من جنابكم وتحطوا تحللوا وتكذبوا وتخيطوا وتقصوا وتفصلوا وحدكم كيما بغيتوا ما تتحلوا الحاجه. اشكون راح يحكمكم انتم؟ عباد الله، بزاف عليها مسكينه لبنى. لبنى، دافعي على روحك، راهي الناس تطلع عليك في المنصة pendant 3، 4، 5، 6 heures وما ينبحوا كي الكلاب، ما يصلوا، ما يطيبوا ماكلتهم هاد الناس، ما يرقدوا، ما يديروا sieste، ما يريحوا، ما والو. C'est pas possible. او دافعي على روحك لبنى، دافعي على روحك. احكمي المقاطع، احكمي تصاورك راهم دايرينهم partout في القنوات تاعهم. روحي طيري لهم القنوات تاعهم وضربي لهم، ديري لهم مخالفات. شنو هاد الشيء هذا؟ ما عندهمش در الرحمة في قلبهم، ما عندهمش در الرحمة في قلبهم. زعما نتوما جاتكم النيف على بلادكم وانتم ضلوا تضربوا. على ما رحتوش دافعتوا هذوك النساء اللي يوروهم toujours في شوف تيفي وهذوك النساء اللي يشوفوهم كاع في واسمو في les journalistes لا نساء كاع يضربوهم في وجوههم مساكن، مشلحين لهم كاع وجههم، ماش مرا ما زوج ماش ثلاثة اللي خرجوا يضربوا لهم في وجههم. على ما خرجتوش تهضروا على هذا الشيء وتدافعوا على هذوك النساء؟ هذوك ما يجيب لكمش les vues، هذوك ما يجيب لكمش الادسانس، غير لبنان اللي يجيب لكم الادسانس. المراة هذه واش دارت في حياتها باش تلحق لهذا الشيء كاع؟ واش دارت عباد الله؟ واش دارت؟ هاد الشيء كاع دارتو ما هاد الحكومة تاعكم ما فاقت ما شافت حتى جيتو نتوما خرجتو ال dossier، غير نتوما اللي شاطرين. عجب عجايب. Je suis choquée، راني choquée من هاد العباد. لا اله الا محمد رسول الله، لا اله الا محمد رسول الله. يا ربي ينتقم منكم ان شاء الله، يا ربي ان شاء الله تخرج سالمه. وإلا كانت de toute façon elle a rien fait, de toute façon راح تتبان براءتها وتقعدوا مبهدلين ومحشمين يا واحد الكذابين، يا المنافقين، يا اللي يديروا الفتنة في بلادكم. الناس تحاول ترح، الناس تضرب على بلادها وانتم تخرجوا دايرين فتنة في بلادكم. على ما تروحوش تحاموا دوك النساء مساكن لما يضربوا لهم بوجههم بالموس، شلحوا لهم كاع وجههم، مش وحده ما زوج مش ثلاثه، راهم قال لي يحكموها يضربوا لها وجهها مسكينه. هذوك ماشي بنات بلادكم ضربوا عليهم. اشتغلوا لبنى، ياك لبنى اللي خانت الوطن، لبنى اللي دارت لكم، لبنى عملت، لبنى فعلت، لبنى كذابه، لبنى ما تعرفش طيب، لبنى معفونه، لبنى هادي. بزاف، كثرتو كثرتو. كي يجيبوا كريشه نروحو نخرجوا كاع المقاطع باش يخليها ويطلق منها ويروح لعند الناموسه هذيك. راكم مفتخرين بالناموسه تاعكم، راكم مفتخرين بها اللي راحت تهمت بنتها بزين المحارم، اللي تهمت بنتها ترقد مع باباها. راكم مفتخرين، زيد تحلوا فمكم encore. لا اله الا الله، والله غير عندكم باز ليكم باز. هي راهي دارت روحها دوك toute gentille، حاسبه روحها. قالت لك البارح في ال live تاعها، قالت لهم انا كاع واش درت درتو بالحلال وانا عمري ما درت الحرام وانا درت كلش ما نسات هي واش دارت فيها دوك عام عامين ولا تضرب عامين. دخلت لوسها للحبس، دخلت راجلها للحبس parce que بالمعاونه تاعها اللي راجلها دخل للحبس. دخلتكم مدني. دارت واش دارت واش دارت، ودوك هاي تقول لك هي ما دارت حتى مشكل والناموسه الله يبارك الله يبارك. تسنى هي ديك بالك بوكريشي يعاودوا لي ليها وقول انت عمري انت حياتي. الا نتوما عندكم هاد الحوايج normal وما عندكمش هاد الحوايج يجينيكم، وهاد الحوايج عندكم ماشي تبهدايل وعندكم ماشي شوها، باز ليكم، برافو. ها كيفاش راكم تمدوا المثل لبلادكم، الجزائريين يشوفوا فيكم والتروكا يشوفوا فيكم، كاع البلدان العربية يشوفوا في اليوتيوب تاعكم، مصريين، كلش. غير نتوما اللي ما عندكمش القانون اللي يحكمكم، غير نتوما اللي ما عندكمش القانون اللي يحكمكم، دايرين كارثه. Ça fait donc 3 jours vous prenez des lives pendant 3، 4 heures. هذيك خديجة تجيب الناس تطلعهم، on sait pas d'où elle les ramène. ها. وما نهضروش على ديك الجواقه هذيك تاع بلجيك اللي دايرة العجب بالعياط، القرجومه تحرحت ترتق باش تضرب في عرض الناس، وتدخل في الشخصية تاع الناس، وتدخل في بيوت الناس، وتجبد كاع اسرارهم، وبالكذوبات وبالسكرينات وبالمقاطيع. واش راكم نتوما؟ واش تكونوا نتوما؟ هما المخزن. Alors نتوما راكم تحلوا وتحكموا المخزن تاعكم، راكم دايرينو غير publicité. نتوما راكم دايرين الحكم. ما كاش، انا je pense pas المخزن لو كان جاي يقدر يدير لكم حاجه، يحبس لكم ام القنوات، لو كان راكم حبستوا. Mais نتوما مازالكم تضربوا. وهذيك اللي جابت لها الرفيسه، هذيك جالي اللي تسكن غير قدامها مسكينه، شتي واش هي تهضر على لبنى دوكا؟ شتو واش تهضر؟ بصح لبنى اللي ما فاقتش روحها باللي ما لازمش تخلط هاد الزريعه هادي، ما لازمش تخلط هاد المافيا هادوما. هذيك مافيا، هذيك عندها شحال هي في اليوتيوب، واش دارت في حياتها؟ غير راجل راجل، وجابت ولادها كل واحد من عند راجل. سبحان الله، لا اله الا الله محمد رسول الله. الله يهديكم، انا نعرفكم فحوله، خرجوا حبطوا لبلادكم، حبطوا بلادكم وروحوا دافعوا على بلادكم في بلادكم، ماشي في sur اليوتيوب. تقعد لكم تاريخ، الناس قاعدة تتفرج فيكم وتشوف فيكم. هذا واش حبيت نقول. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.